صار الوقت لنبلش فقرتنا الطبية. أغلب الشباب بيعانوا ببداية مراهقتهم من ظهور حب الشباب أو العد، وكتار منهم بيصيروا يستخدموا أدوية فائدتها شائعة بين الناس للأسف دون استشارة طبية، أو بيروحوا عند الصيدلاني وممكن بعض الصيادلة، عم قول بعض وليس الكل، يعطوهم هي الأدوية دون وصفة طبية. هذا الموضوع عم يعرض كل حدا عم يتناولها لمضاعفات قد تكون أخطر بكتير من فوائدها. 100% ورد. طبعا أحد هالأدوية الشائعة واللي بنسمع عنه كتير هو الريتان، يلي بمقابل فوائده الكبيرة عم يكون له العديد أيضا من المضاعفات. لنعرف كل هاي التفاصيل عن هالدواء وأصول أخذه، أكيد صار معنا بالاستوديو الدكتور الصيدلاني جوزيف جرجي الاختصاصي بعلم تأثير الأدوية، لنحكي معه كل شيء تفاصيل بخصوص هذا الموضوع. صباح الخير. صباح النور، يسعد صباحكم ويعطيكم الف عافيه. اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا. الريتان يعني كل حدا او خاصه صبيه او شاب بلشوا بفتره المراهقه والبلوغ وبلش يطلع لهم كثير حب شباب او بشرتهم تفرز مفرزات دهنيه زياده، خذ كورس ريتان. هي الوصفه المحليه الشعبيه. قبل ما نبلش بهذا الموضوع، شو هو الريتان؟ زمرته الدوائيه، تركيبه، اليه عمله بالجسم. تمام. هلا بداية الريتان هو عبارة عن اسم تجاري لدواء يحتوي على المادة الفعالة، نحن بنقول لها الايزوتريتونوين، او كمان في لها اسم حسب نظام، يعني مو اسمه ريتان. تماما. لا، هو العوام بيقولوا له ريتان، بس نحن في اسماء ثانيه تجاريه تحتوي على الماده الفعاله هي، لها اسم ثاني حتى 13 سيس ريتينويك اسيد. هلا هالدواء هذا ممكن نشوفه باسماء اخرى مثل الكلارافيس، الاكوتان، تمام، زيناتان. في عندنا ايضا مستحضرات وطنيه مثل الهيوماتريت، الاكنينات، تمام. هلا هذا الدواء بشكل اساسي من الخاطئ جدا انه نحن ناخذه دون استشاره طبيه. ليش؟ لانه تاثيراته الجانبيه ومضاعفاته كثير يعني كبيره مقارنه بتاثيراته العلاجيه. تمام، حنحكي فيها، بس تمام. انا هلا حابب بالبدايه اعرف كيف بيشتغل بالجسم. تمام. شو آلية عمله؟ يعني هو من اي زمره، من اي حلقيات، شو تركيبته؟ هلا هذا الدواء بينتمي لزمره دوائيه بنسميها الريتينوئيدات. تمام. الريتينوئيدات هي بتشتغل على انه طبعا تتحول الى حمض الريتينوئيك يلي هو احد مستقلبات فيتامين اي، و بتؤدي الى علاج العد الشائع او الاكني فولغاريس اللي نحن بنسميه، وحالات معينه من هذا العد الشائع، عن طريق انه هي بتخفض لي الافراز الدهني اللي موجود بالخلايا الزهميه او الدهنيه يلي بالبشره. من جهه ثانيه بخفض لي ايضا التقرنات وحدوث فرط التقرن، وبالتالي يعني الحصول على بشره نوعا ما خلينا نقول نقيه خاليه من الزيوت الفائضه، لانه مثل ما بنعرف نحن هي الزيوت يعني كل شيء انزاد عن حده قلب ضده مثل ما بيقولوا. فوقت اللي بتزيد هي الزيوت بالبشره ممكن انه هي تسد المسام، ممكن ايضا تتكاثر فيها نوع من انواع الجراثيم وتعمل لي حاله التهابيه ورؤوس بيضاء اذا كان المسام صار مسدود، او رؤوس سوداء اذا المسام ضل مفتوح. فاذا عن طريق تخفيض هالحجم خلينا نقول الخلايا الزهميه وتخفيض انتاجها من جهه، وتخفيض فرط التقرن يلي ممكن يصير، فبنعالج بهذا الدواء. اوكي. طبعا الحالات اللي بنعالج فيها ايضا بالريتان بشكل اساسي هي حالات العد الشائع المعند على الصادات الحيويه. يعني الريتان بيكون عاده خلينا نقول الخيار الاخير للعلاج. صح. الحالات المعنده المستعصيه او المترافقه مع مشاكل نفسيه وستريس دائم، تمام. عند النساء اللي هن بعقدهم الثالث او الرابع من العمر، عندي العقدي، تمام. فالحالات اللي نحن مستعصيه بنلجا فيها للريتان. الحالات المتوسطه والخفيفه بنروح على خلينا نقول التطبيق الموضعي، بنروح على الصادات الحيويه، بنروح على خيارات اخرى ممكن تكون قبل هذا الدواء. اوكي، يمكن هي الفكره المهمه عن جد. يعني بلشنا نحكي ببعض الامور عن جد اللي الاخطاء اللي الناس بتعملها، انه هن بيعملوه اول حل. رفيقتي كان كثير بوش حبوب ما بعرف شو، اخذت ريتان مثل السحر، عن جد هو عن جد مثل السحر. اوقات بتلاقي انه فورا البشره تفرق، بس الناس الفكره صار كثير عالم ياخذوه كاول خطوه بدون ما نحن نكون جربنا اي شيء ثاني نلجا للريتان فورا. خلينا نحكي على كورس الريتان. اصلا هو قديش لازم
يستمر بعد قديش ببلشوا اصلا يلاحظوا الاثر الايجابي يعني للريتان؟ هلا بالنسبه للكورس نحن بدنا نربط الكورس او مده العلاج بالجرعه يلي بدنا نعطيها. هلا هذا الدواء يعطى جهازيا بشكل كبسولات او ممكن يكون موضعيا. هلا احنا حنحكي على الحاله اللي نحن حنعطيه فيها جهازيا يعني فمويا ككبسولات، لانه هي الحالات الشديده بتكون عندنا. وقت اللي بدنا نعطي هذا الدواء لازم ننتبه لوزن الجسم، لانه الجرعه يلي نحن بنعطي فيها الدواء هذا هي عباره عن 500 ميكروغرام لكل كيلوغرام من وزن الجسم، او نص ميلي جرام بيقولوا لها. وطبعا العلاج بده يستمر من 16 الى 24 اسبوع. هلا بدا التاثير انه نحن نحس انه صار عندي انا تحسن ممكن خلال 4 اسابيع وممكن خلال شهر الى شهرين. هلا 80 في دراسات بتقول انه 80% من الاشخاص بيلاحظوا، او عفوا يعني عدد كبير من الاشخاص بيلاحظوا تحسن بنسبة 80% بيقطعوا الدواء بعد الشهر الأول أو الثاني. لا، هي مو قطع الدواء بشكل أساسي، إنما إنه هن بيحسوا بتحسن بنسبة 80%. تمام. هلا ممكن يصير نكس في حال هن انقطعوا الدواء بشكل مباشر، لانه ما بيصير ينقطع بشكل مباشر. نحن قلنا جرعته 500 ميكروغرام، وقت اللي بده ينقطع المفروض تحت اشراف طبيب يتم تخفيض الجرعه ل 250 ميكروغرام، يعني الى نص الجرعه. تمام. وايضا بالمقابل فيهم يضاعفوا الجرعه ل 1 ملغرام او 1000 ميكروغرام بالحالات اللي بتتطلب هذا الشيء. طبعا هذا الكلام بيحدده طبيب الجلديه المختص. طيب، وصلنا لمرحلة صرنا نشوف رفقاتنا أو بعض الناس حوالينا عم ياخذوا ريتان، بيقول لك أنا فايت بكورس ريتان ما فيني أطلع على الشمس، بيقول لك أنا فايت بكورس ريتان عم بشرب مي ليل نهار، أو حتى هذا الدواء ما فيني أخذه لأنه أنا عم باخذ ريتان. تمام. بهالخلاصة ما هي المحاذير أثناء كورس الريتان؟ هلا المحاذير تنطبق على آلية عمله والتأثيرات اللي ممكن هو يعملها والمضاعفات. هلا مثل ما حضرتك تفضلت انه نحن ليش ننصح نحن كصيادلة مجتمع او حتى كاطباء جلديه ليه بينصحوا انه لازم يتم استخدام واقي شمسي بعامل حمايه سن بروتكشن فاكتور SPF عالي، لانه الريتان بيزيد من حساسيه الجلد، بخفف من بخلي البشره تكون يعني رقيقه، بيزيد حساسيتها لاشعه ضوء الشمس. كرمال هيك لازم انه يتم وضع مرطبات لها، وضع واقي شمسي، وطبعا مرطبات هون لانه نحن اذا بنتذكر حكينا عم نخفف الافراز الدهني بالبشره. فوقت ما نخفف الافراز الدهني اذا البشره ما عادت قادره ترطب حالها، المي عم يتبخر من الخلايا. شوف شفايفهم بينشفوا، حتى عيونهم صحيح. الشفايف اول شيء بتنشف لانه فيها يعني هي اول شيء بيأثر عليها الدواء في اكبر عدد من الخلايا الزهميه، لذلك لازم يحطوا مرطبات للشفاه، لازم يحطوا مرطبات على الوجه فيها يعني مواد بتحافظ على بتحافظ على المي بالجلد قدر الامكان، ويستخدموا واقيات. وحتى مشان العين ممكن هذا الدواء يؤدي الى تشوش رؤيه او ضعف رؤيه ليليه، وحتى بيؤدي الى الم يعني بجوف العين، لذلك ايضا بيتم وصف قطرات عينيه مرطبه للعين خلاله. بالنسبه للادويه الاخرى هذا الدواء بنسبه 15% ممكن ياثر بشكل سلبي على الكبد، لانه اذا نحن عندنا هيك معادله رياضيه بنضرب 5.5 بنصف عمر الاطراح لهذا الدواء، فبنلاحظ بيطلع عندنا رقم هو 4.8، يعني حوالي 5 ايام. 5 ايام بضل هذا الدواء بالكبد، فلبين ما يتم اطراحه ممكن يعمل لي مشاكل كبديه ويؤثر لي على الانزيمات الكبديه اللي هي تستقلب ادويه ثانيه. فهذا السبب ليش انه لازم نحن ننتبه عن تناول هذا الدواء. لازم ننتبه نتناوله مع شو نتناوله ومع شو ما لازم نتناوله من هي الادويه، وطبعا هذا الشيء بيحدده الطبيب المختص. بالنسبه لمضاعفات ثانيه ايضا نحن ممكن نلاحظها، عندي مثلا مشاكل هي نادره يعني ممكن تصير. في مرضى بيقولوا صار عندنا نحن براز مدمى، هون بيكون صار في نزوفات معديه معويه. في عندي نزوفات عفويه ممكن تصير لانه هو بيقلل تخثر الدم. تمام. في عندي شحوب مثلا بالجلد ممكن يصير. تقرحات مثلا هضميه ممكن، يعني خلينا نقول هي نزوفات هضميه يعني معويه معديه. هدول الاشخاص بيكونوا من الاصل هن ما لازم ياخذوا كورس ريتان، يعني خلينا نحكي نستغل هيك الوقت كونه ممكن نزد معنا كثير وقت قليل، انه مين الاشخاص اللي بتمنعوهم اصلا انه
ياخذوا ريتان يعني. هلا مضادات الاستطباب الاساسيه في عندنا مجموعات مرضى ما لازم ياخذوا ريتان، هلا هو بينعطى للبالغين وللاطفال من عمر 12 سنه وطالع. اوكي. للاطفال لانه نحن بنعرف قلنا انه بسن المراهقه عم تصير هي المشكله، في اندروجينات كثير عم تنفرز، هي نوع من انواع الهرمونات. بس الاشخاص اللي ما لازم ينعطوا ابدا هن الاطفال اللي هن تحت 12 سنه، لانه ممكن ياثر على نموهم وعلى عظامهم وجسمهم بشكل عام. عندي بالحمل والارضاع ممنوع منعا باتا يتم استخدام هذا الدواء، حتى اذا يعني صار في حمل خلال استخدامه لازم يتم ايقافه مباشره ومراجعه الطبيب النسائيه. النساء اللي هن عندهم رغبه بالحمل ايضا لازم يعني يوقفوا عن هذا الدواء لمده شهر على الاقل، بعدين يعني يجربوا بموضوع الحمل. تماما. ايضا بالارضاع هو ممنوع لانه ايضا ينتقل الى يعني حليب الام المرضع. عندنا بالنسبه ايضا لمرضى السكري لازم ينتبهوا لانه ممكن يرفع لي السكر. عندي مرضى المشاكل الكبديه والكلويه، هدول كلياتهم لازم يتم تعديل الجرعه ومراقبه وظائفهم، خصوصي انه هذا الدواء ممكن يرفع لي من قيم شيء نحن بنقول له الاي اس تي والاي ال تي، يعني هي وظائف الكبد، فبيرفع لي من قيمها، بيعطيني يعني قيم مؤشرات انه لازم ننتبه لهذا الموضوع. معناها ما له قصه انه والله هي مرحبا عمو الصيدلاني اعطيني ريتان يلا خذ ريتان بلشت فيها. طبعا لازم ننتبه كثير كثير منيح. واصلا انا بعرف اشخاص مرقوا بكورسات ريتان واخر شيء عن جد ما استفادوا، ما بعرف ليه. هلا السبب ممكن يكون هن عم ياخذوه بطريقه خاطئه، لانه نحن الدوره العلاجيه نحن حكينا عنها قبل شوي بتستمر من 16 ل 24 اسبوع وتحت اشراف طبيب مختص، يعني اكثر من سنه ونص او سنتين ممكن. تمام. هي طريقة الإعطاء ممكن تكون خطأ، عم ياخذوا جرعة خطأ، ممكن إنه هن المشكلة تكون عندهم إذا أسبوع أو شهر للدكتور. كيف؟ 16 ل 24 أسبوع. ايه اوكي معناتها بس هلا في حالات ممكن تستمر فيها فوق الاربع او خمس شهور، وقت طويل. ممكن فوق الاربع خمس شهور ما في اي مشكله، ولكن هذا الموضوع لازم يتم تحت اشراف طبيب مختص، لانه احتمال القصه ما تكون اصلا هي تستدعي حاجه تدبيرها ليس ريتان. تماما. يعني شكرا كثير لهالحديث للمعلومات، ان شاء الله كل حدا عم بيفكر ياخذ ريتان يفكر كمان 1000 مره قبل ما ياخذ الموضوع ويستشير يعني الطبيب فورا، وبعدين اعملوا اللي بدكم. شكرا كثير لك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا.